Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، هيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وأهم شيء إنه بيوصل الغرض لعندكم معقم 100% ومن دون أي كلفة توصيل إضافية. كتير أوقات بنحب نغير شوي بشعرنا ونعمله curly. مع ال hair curler فينا نعمله مثل ما بدنا، صناعته ألمانية وبيجي معه راسين لنقدر نختار كبر ال curl يلي بدنا إياها. في هيدا الحجم وفي حجم أكبر، يعني ال curl بتكون أوسع، خفيف الوزن وبيشتغل على الكهرباء وأكيد بيعملنا شعرنا بسرعة. هو سشوار بيطلع هوا والفراشة يلي بيعملوا لنا شعرنا curly، وحتى إذا حبينا نملش شعرنا فيه كمان بنقدر. مثل ما قلت صناعة ألمانية وبتحصلوا عليه ب 68,000 ليرة. وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. صعب نلاقي مكنة بتشيل كل الشعر من الجسم، الحل هو Trimmer Pro. أهم شيء إنه ما بتجرح أبداً. في كتير سيدات ورجال بيستعملوا الشفرة وبيجرحوا حالهم، عم بتشوفوا كيف عم نبرمها على الإيد ومنشد بلا ما نجرح حالنا، بثواني بنكون تخلصنا من الشعر. عم نمرقها على الدينة وبثواني بنزيل الشعر وعم نقدر نشيل الشعر من المنخار ونشد بلا ما تجرح. فينا نظبط الحواجب كمان من دون أي مشكلة. فيكن تحصلوا عليها ب 58,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. تقطيع صار شغلة كتير هينة وسريعة مع electric slicer، صناعتها ألمانية وجودتها كتير عالية، بتشتغل على الكهرباء وبتقطع لنا كل أنواع الخضرة من جزر، بطاطا، خيار، بصل، فليفلة وكل شيء عايزين نقطعه بموديلات مختلفة ومتنوعة. بيجي معها 5 روس مختلفين تنقي الموديل والكبر يلي بدنا إياهن. هال electric slicer بتختصر لنا الوقت وبتسهل حياة ست البيت. صناعة ألمانية وبتحصلوا عليها ب 108,000 بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massage ما بقى نعطل هم هالموضوع، وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيالنا وقت كمان وبالقوه يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع او بكتير stress او بكتير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الأرداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما أنها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. أهم شيء إنه ما إلها صوت وما بتلبد أبداً. Self massager بتحصلوا عليها ب 168,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأن بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق وريحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا كمان Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخذ معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكله. Scoop Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليه ب 48,000 ليرة. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. وبنذكر انه كل الاغراض يلي بيوصلوا لكم بيكونوا معقمين 100%. تابعونا دايما على MTV. Thank you.